السلام عليكم، اهلا بيكم في الحلقه 16 من في تريبل ام بي ولسه في تاني ام مولد. النهارده هنتكلم عن الانسكرون ديفايس مولد اللي هو قالب بقلاووز، وده بنلجأ له لما بيكون عندنا قلاووز داخلي زي الغطيان بجميع انواعها او مقاساتها، او اي منتج مشابه يكون فيه قلاووز داخلي برضه. فكره النوع ده من القوالب ان بيبقى عندي ميكانيزم بيفك السكرو قبل طرد المنتج، لان في الحاله دي السكرو او القلاووز بيمثل لي اندر كات للمنتج، ولو طردت بشكل مباشر من غير ما افك القلاووز السن ده هيتكسر. خلينا على طول نشوف فيديو يوضح الفكره. ده منتج يمثل غطا او اي منتج فيه قلاووز داخلي، ومن خلال كل دكر بيبقى داخل عمود منتهي بالقلاووز من ناحيه، ومن الناحيه الثانيه بترس. الترس ده بيبقى مربوط بمجموعه تروس. مجموعه التروس دي بيبقى ليها ترس قائد بيتحكم في المجموعه كلها فتح او قفل. مجرد ما الترس القائد بتاعي يبتدي يلف يحرك مجموعة التروس كلها، اللي بالتالي بتحرك دكر القلاووز نفسه اللي جوه المنتج اللي جوه البلاستيك، يبتدي يعمل ريليز او يفك القلاووز من بعضه، دكر القلاووز من البلاستيك. بعد كده تبقى سهلة الطرد بمنتهى السهولة، باليت الطرد تطلع تطرده ويقع المنتج بمنتهى البساطة. نشوف دورة تانية. شوف ازاي مجرد ما بلف الترس الاولاني مجموعة التروس كلها بتلف معايا، المنتج يفك ويطلع اوتوماتيك، وبعد كده بليت الطرد اللي هي بيبقى باللون اللبني تطرد المنتج ويقع بشكل مبسط. يبقى الفكرة الاساسية بتاعتي ان انا بيبقى عندي قلاووز داخلي، محتاج ان انا الف الدكر القلاووز ده قبل ما اطرد المنتج عشان احافظ على السن حي زي ما هو، والا طبعا زي ما قلنا هيتكسر. وفي كذا طريقة احرك بيها مجموعة التروس دي، يا اما هيدرو موتور هيدروليك بيحرك الترس القائد ومنه مجموعة التروس كلها، او جريدة مسننة تتحرك عن طريق بستم هيدروليكي، مجرد ما يزقها قدام او ورا تحرك هي مجموعة التروس كلها تقفل او تفتح، او فتيل بجلبة بيفتح ويقفل مع حركة المكنة. والفيديو اللي جاي ده يوضح فكرة الفتيل والجلبة. الفتيل في نص الاسطمبة هو بيبقى متثبت في النص بتاع نتاية او النص الثابت، بيبقى عليه الجلبة. مجرد ما تبتدي تفتح الاسطمبة الجلبة تمشي على سنان الفتيل، على القلاووز بتاع الفتيل ده وتفتح، وهي بتفتح اثناء حركة المكنة الطبيعية بيسحب القلاووز من المنتج اللي هو باللون الاورنج او البرتقاني، وبعد كده الدافع يطرده بمنتهى السهولة. شوفها مرة تانية، شوف وهي بتقفل، مجرد ما تلمس الفتيل تبتدي تقفل تاني وتاخد مشوارها، تحقن، وبعد كده وهي بتفتح تسحب تاني لبره بشكل اوتوماتيك. هنا ببقى انا معتمد على حركة المكنة بشكل كلي، ما عنديش حاجة تانية مصدر تاني للحركة. ودي فكرة تانية لفكرة الفتيل والجلبة، ازاي عندي الفتيل بيبقى هو مصدر الحركة واخد من حركة المكنة نفسها، وبيحرك ترس رئيسي اللي بدوره بيحرك مجموعة تروس تانية عشان يفك القلاووز ده اثناء الفتح ويرجع يربط تاني اثناء القفل. الميزة في النوع ده ان هو مش محتاج تجهيزة معينة ولا هيدرو موتور ولا حاجة، هو بيشتغل من حركة المكنة نفسها، ولكن طبعا قصاد ده بيبقى فيه احتكاك ميكانيكي عالي، فمن فترة للتانية هيحصل تآكل ما بين الجلبة والفتيل. نروح على طول على النوع التاني من الهيدرو موتور ونشوف فكرة عمله. الدراع اللي في جنب الاسطمبة تحت ده يمثل مكان الهيدرو موتور، ده مجرد بس فكرة إيضاحية، وبيبقى خارج منها أكس واصل بترس رئيسي بيحرك مجموعة تروس، سواء بقى في ذكر واحد او مجموعة ذكورة، يعني على حسب بقى الاسطمبة عين واحدة او مجموعة عيون، وبدورها هي بتحرك التروس الفرعية دي كلها. فانا بيبقى عندي اكتر من نوع، يا اما ده حل ان انا بيبقى خارج من الهيدرو موتور اكس في ترس وبحركه، او بيبقى خارج منه ترس بيبقى مربوط بجنزير، والجنزير ده اللي مربوط بترس تاني جوه الاسطمبة وهو بيحرك. الفكرة واحدة، التنفيذ عندك كذا طريقة تقدر تنفذ بيها.
زي ما احنا مثلا عندنا باليتة الطرد دي مربوطة بسوست باينة تحت اهي، مجرد ما بعمل ريليز او بفك الالوز السوست اوتوماتيك بتطرد المنتج. ممكن برضو حل تاني ان انا ما يبقاش عندي سوست، يبقى عندي دفعات عادية هي اللي بتدفع باليتة الطرد وبتزق المنتج، او في منتج تاني يبقى عندي دفعات من غير باليتة الطرد. يعني الفكرة واحدة، التطبيق مختلف. النوع الثالث اللي هو البيستم الهيدروليك، وبيبقى مربوط بجريدة مسننة مربوطة بترس جوه الاسطمبة. بدي إشارة من المكنة بفتح البيستم، فبتشد الجريدة المسننة دي، فبتحرك الترس الرئيسي بيحرك التروس الفرعية، وبالتالي بتفك الألوز ويطرد المنتج. وبعد كده إشارة عكسية بقفل البيستم تزق الجريدة، تزق الترس الرئيسي، وبالتالي التروس الفرعية وترجع تاني حقن الألوز مكانه. وهكذا في كل حقنة أو في كل دورة حقن. في بعض الحالات في الألوز بقدر أنفذه بطريقة مختلفة، غير إن أنا يبقى عندي ميكانيزم تروس واعمل انسكرون ديفايس او افك الالوز في الاسطمبه، بان انا بعمل حاجه اسمها كولابسبل كور او دكر له اجزاء من مجموعه دكرة بيبقى متشكل عليها الالوز، وبمجرد ما بطرد بيلم الدكر ده على بعضه عشان اقدر اطرد المنتج ويرجع يفرد تاني. وده اللي هيبان معانا في الفيديو اللي جاي ده. انا عندي المنتج اللي هو باللون البرتقاني او الاورنج ده، وجوه الدفاع اللي باللون الازرق. حوالين الدفاع ده في دكر على اكتر من جزء، بحيث ان انا مجرد ما بفتح الاسطمبة يسحب الدفاع لورا، وبقيه الاجزاء بتاعه الدكر اللي فيها الالوز تلم لجوه، فتخلق لي مساحه وتعمل فراغ ما بين الالوز والمنتج. فبمنتهى السهوله بباليتة الطرد عاديه خالص اطرد المنتج، وبعد كده ينزل عادي خالص. ومجرد ترجع تاني الباليتة، واول ما ابتدي اقفل تاني الاسطمبة يرجع الدكورة تاني، والدفاع اللي في النص ده يدخل مكانه ويفتح الدكورة تاني تاخد مقاس الألوز تاني. وده بيبقى حل عملي جدا في بعض المنتجات وبعض الحالات. والحالة الثالثة معانا النهاردة هو أسهل نوع فيهم، اللي هو بيبقى ألوز في خامة طرية، وسن الألوز نفسه بتاع المنتج بيبقى واخد كيرف معين أو واخد دوران، بحيث إن أنا أقدر أطرده طرد عادي خالص بطرد باليتة عادي جدا يطلع معايا. وعشان الخامة بتبقى طرية فبيبقى فيها عملية مرونة انها تفتح مع الطرد وترجع تضم تاني من غير ما تغير شكل الابعاد بتاعة المنتج بتاعي. مجرد ما اشوف الاسطمبة دي الاقي الوز داخلي، ولكن الفرق زي ما قلنا ان هو في شكل سن الالوز نفسه وفي نوع الخامة بتاعة المنتج. شكل السن بيبقى فيه دوران وما بيبقاش السن عميقة قوي زي في الحالات التانية، والخامة نفسها بيبقى فيها مرونة اللي اقدر اطرد بباليتة الطرد عادي خالص او ستريبر بليت، يطرد المنتج ويرجع تاني المنتج يلم تاني عشان نوع الخامة بتاعته، ومن غير ما يأثر على الابعاد خالص ولا على جودة السن. وده بيبقى اسهل نوع فيهم وارخصهم. اقدر افرق ازاي المنتج بتاعي يتعمل بانهي طريقة وانهي نوع اسطمبة. ده بيعتمد زي ما قلنا على شكل السن ونوع خامة المنتج وشكل المنتج نفسه وشكل الالوز بتاعه واستخدامه، وقد ايه انا محتاج الالوز ده ووظيفته ايه. يعني هل انا محتاج الوز مجرد حاجة تمسك وخلاص، ولا وظيفة زي ازايز المية مثلا، ان انا محتاج هنا في الحالة دي ببقى محتاج الوز قوي جدا عشان لو المية وقع الازازة وقعت المية ما تطلعش منها. لكن في حاجات تانية مثلا زي علبة كريم مجرد محتاج غطا بس يقفل عليها وخلاص، ما بقاش محتاج قوة الاحكام دي قوي. وهكذا يعني المنتج بتاعي والخامة اللي بستخدمها في المنتج ده هي اللي بتحدد طريقة الاسطمبة او نوع الاسطمبة اللي هعملها بيها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، ولو ليك اي استفسار في الانسكرونج ديفايس ابعت لنا في الكومنت وهنرد عليك على طول. نشوفكم الحلقة الجاية. سلام عليكم.